السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة جايز يكون الفيديو أهم فيديو في القناة، لأنه ممكن يكون سبب في إن أنت تلم كل المتراكم اللي عليك، أو إن أنت تراجع أصلا تخلص مراجعة قبل ما المراجعة تبدأ. الله أعلم. بس في وجهة نظري هو ممكن هيكون من أهم الفيديوهات اللي نزلت في القناة دي. قبل ما أبدأ، علشان برضو في ناس في الكومنتس ممكن تكتب لي طب أنا أصلا ما بدأتش مذاكرة، أنا ما عملتش أي حاجة، ما راجعتش، ما أعرفش حاجة في المنهج. في ممكن مثلا واحد يقول لي ايه، طب لو انا بدأت دلوقتي لو عملت هلحق وكده. بص، انا هقول لك جملة سمعتها وشايفها صح جدا، ولو ركزت فيها تفهم ان لسه في امل. لا تقل لو ان كذا كان كذا، كن قدر الله ما شاء فعل. فان لو تفتح عمل الشيطان. الشيطان لما انت بتقعد تفكر في الموضوع بيعجزها قدامك. انت بتقعد تتخيل مثلا انا ما ذاكرتش، طب لو انا بدأت دلوقتي هلحق، طب هو ازاي هبقى زي اللي بدأ من الاول؟ هيقعد بقى يقول لك طب المفروض بقى كنت تبدأ من الأول. هيقعد يخليك إن أنت إيه، تكسل، ما تذاكرش، تعمل حاجات غلط عامة. يعني مثلا واحد بيعمل حاجة غلط، أقول له طب ما أنت لو الأول كنت عملت كذا ما كنتش بدأت في الغلط ده. طب ما هو خلاص ابدأ بقى صحح من دلوقتي، ما خلاص قدامك فرصة لسه. إنما لأ، هو هيقعد يقول لك طب ما أنت لما بتقعد تدي احتمالات، لأ ما تديش احتمالات. كلمة لو ديت أصلا غلط. ما تقعدش تقول لو. انت قدامك دلوقتي طريق كمله. يعني انت مثلا انت بتعمل الحاجه الغلط، ما اقعدش تقول ايه طب ما انا كنت بداتها من الاول، انا لو انا ما كنتش عملت كذا من الاول كان زماني دلوقتي احسن. لا خلاص، حسن من دلوقتي اكن اللي فات ده كله ما حصلش. فانت قدامك دلوقتي فرصه، يمكن الفرصه دي تكون السبب في الحياه اللي انت بتتمناها، والله اعلم. وعشان ما اطولش عليك برضه هنبدا في الجدول على طول. اول حاجه الجدول دوت هيبقى مدته حوالي 15 يوم، يعني هو يعتبر معسكر انقاذ، يعني اخر حاجه في المنهج. يعني انت خلاص اصلا فاضل شهر على الامتحانات، او شهر ونص، فاضل حوالي 45 يوم. فانت لو لازم تلم، لان انت في فتره انت هتقعد تذاكر فيها ماده واحده اللي هي العربي، وفي المواد الاضافيه واللخبطه بتاعت اخر فتره. فلازم انت تكون مخلص منهج قبل الفتره بشويه، قبل ما تخلص بشويه، يعني مثلا في نص خمسة تكون انت مخلص مراجعتك وبتحل بس، يعني خلاص ما فيش حاجه تانية بتتعمل. فهو يعتبر الجدول دوت، هو انا شايفه منطقي بالنسبه لان انت تلحق تلم. يعني انا الجدول دوت لو انا كنت حسبت عدد الساعات هخلص فيه البيبان المطلوبه مني. ويلا بينا. الجدول هو هيبقى لمدة 15 يوم من النهارده. هو النهارده الفيديو هينزل يوم الخميس، بس الجدول هيتحسب من يوم الجمعة، لأن عقبال ما الناس تشوفه. فلو انت بتسمع الفيديو ما تنساش تشيره وتعمله لايك عشان يوصل لأكبر عدد من أول بكرة، لأن هو علشان يكون بادئ من أول 15 يوم. لأن في ناس لما بتيجي بعد 3 4 أيام وتشوف الفيديو تقول ده بدأوا من كام يوم، خلاص مش هلحق. لا، بص، لو انت بتسمع الفيديو من دلوقتي وانت بدأت حتى قبلها بيوم، ابدأ في اليوم ده. يعني قبلها بيوم قبل ما المعسكر يخلص. يعني احنا المفروض المعسكر ده هيخلص يوم 10/5. لو انت بتسمع الفيديو ده يوم 9/5، ابدأ اليوم ده، اعمل الجدول بتاعك اللي انا هقوله ده يوم واحد حتى فيهم، على الاقل تلم حاجه. ان تصل متاخرا خير من ان لا تصل ابدا. بص يا صديقي، الجدول دوت انت اولا هتنام فيه، يعني هتنام فيه 6 ساعات. فست ساعات دوت بالنسبه للفتره ديت كويس جدا، يعني انت هتضغط اصلا بعد كده اكتر. هتذاكر فيه حوالي 16 ساعه، وانت بقى ومجهودك عايز تقلل من عدد ساعات النوم وتزوده، بس ما انصحش تقليل عدد ساعات النوم على 4 ساعات عشان ما تضرش صحتك. هو الصح ان انت تنام 6، فثبت كده. ممكن تضغط شوية في ايام لو انت عايز تزود اكتر في مواد معينة. فتفاصيل المعسكر هتبدأ من بالليل. انت دلوقتي هتخش تنام الساعة 10، هتصحى على الساعة 2:30. من 2:30 لحد الفجر، يعني الفجر بيأذن 4:45، هتصلي الفجر وتبدأ. معاك من 2:30 لحد الساعة 4، انت حرفيا بقى معاك وقت ان انت تعمل اللي انت عايزه. انصحك ان انت تصلي فيه ركعتين لله، تقرا شوية قرآن، حاجة تهديك كده قبل ما تبدأ مذاكرة، وتقعد تقرا الأذكار وكل حاجة. هتصلي الفجر وتبدأ، هيبقى تخلص الفجر على الساعة 4. هتبدأ من 4. بس يا جماعة بجد الجدول دوت ما يستحملش إن أنت تقعد تتحرك كتير. لا، لازم تقعد على المكتب، أو لو أنت بتذاكر وأنت واقف تذاكر، ما تقعدش تروح وتيجي وتسيب المذاكرة. لا، أنت في الفترة ديت لازم تضغط كويس قوي. لازم تفهم إن أنت الفترة ديت ما ينفعش لعب فيها نهائي. يبقى هتبدأ من الساعة 4 الفجر، هتخلص لحد الساعة 12، معاك من 4 ل 12. طب دولت 8 ساعات. هتعمل ايه في الثمان ساعات؟ 8 ساعات اول 4 ساعات هتذاكر فيهم ماده، هي مراجعه يعتبر. بس لو انت مثلا في تراكمات ممكن تذاكر التراكمات لو انت عايز تخلص من التراكمات اصلا، لان الاولويه ان انت تخلص التراكمات بتاعتك. بس التراكمات هتمشي بنظام ان انت هتذاكر بيبان، مش هتذاكر درس درس، لان مفيش وقت ان انت تذاكر درس درس. طب انا دلوقتي هراجع ماده لمده 4 ساعات. 4 ساعات ديت كفيله ان انت تخلص فيها باب كمراجعه، يعني مراجعه وتلخيص. انت بتراجع الباب وتلخصه، انت مذاكر الباب اصلا وبتراجعه وبتلخصه. وحتى لو انت ما كنتش مذاكره قبل كده، ذاكره ولخصه في نفس الوقت. لازم تنجز في الوقت بتاعك، لان انت عشان لازم تخلص في ال 15 يوم دول تكون انت مخلص اصلا ملخص المواد بتاعتك. هتقعد ال4 ساعات تراجع وتلخص في 4 ساعات، بعدها فاضل على الساعة 12 4 ساعات.
هتحل فيهم على اللي انت ذاكرت عليه. 4 ساعات حل كويسه جدا ككميه، لان انت هتحل فيها كتير. فانت مثلا ممكن تبدا بقى تحل الاسئله اللي انت كنت سايبها قبل كده، اسئله انت كنت غلطان فيها. تبدا ممكن انت اسئله انت كنت حليتها قبل كده كنت معلم عليها. انا كنت بقول دايما علم على الاسئله اللي انت ما كنتش عارفها، او الاسئله اللي لخبطتك او غلطت فيها، علشان لما تيجي تراجع تحل منها. وده جه وقت الحاجات اللي احنا قلناها في اول السنه. طب دلوقتي جت الساعه 12 وانا خلاص رجعت اول ماده وحليت عليها. دوت للناس اللي فعلا بتعمل اللي عليها. لان في واحد ممكن يقول لي ايه، طب انا ال4 ساعات مش هتكفي. جرب. ما انت ما انت هتقعد تقول لي في الكومنتات انت ما عرفتش. ممكن ال4 ساعات اصلا تخلص فيهم مادتين. لو انت المواد ممكن تكون مثلا في ماده الانجليزي 4 ساعات حل و4 ساعات مذاكره، كتير اصلا عليها. يعني انت ممكن في ال4 ساعات دول في يومين تكون مخلص الانجليزي. يعني اللي هو 4 ساعات مذاكره واربع ساعات حل مرتين تخلص الانجليزي كله. وصلنا للساعه 12 هتخش تنام لحد الساعه 1:30. انا مقسم اللي هو النص ساعه ديت علشان انت لما بتيجي تبدا مذاكره مش هتبدا بالظبط. انا بقول اللي هو النص ساعه ديت حتى في المره اللي فاتت لحد الساعه 2:30، لان انت في النص ساعه ديت هتكون عقبال ما تفوق وتفوق شويه. علشان ما لو قلت لك مثلا تصحى الساعه 1 هتذاكر الساعه 1، لا، عقبال ما تفوق هيكون فيها حبه. فانا مديك الوقت بتاعك عشان برضو ما يكونش ليك حجه. هتبدا مذاكره الساعه 2. من الساعه 2 لحد الساعه 10 اللي هو ميعاد نومك هيبقى كده في 8 ساعات. 8 ساعات دوت هتقسموا برضو لفترتين. 4 ساعات تذاكر فيهم ماده غير اللي انت ذاكرتها اول مره، وال4 ساعات التانيين هتحل فيهم على اللي انت ذاكرته. فيبقى انت كده في اليوم بتذاكر مادتين. في ناس ممكن تذاكر ماده واحده، اللي هو 4 ساعات في الماده ديت و4 ساعات في الماده ديت. بس ما انصحش ان انت تذاكر كل يوم ماده واحده، لان انت بعد 7 ايام هتكون انت الماده اللي انت ذاكرتها ديت ذاكرتها من اسبوع. ففي حاجات هتكون متناسه. خلي الماده تتذاكر لو انت اصلا يعني مش شرط تاخد الكميه كلها في مره، ممكن تقسمها علشان تكون بتفتح الماده اكتر من مره ومخك يكون بيفتكرها. كل شخص ليه طريقته. يعني انت ممكن تكون ان انت تذاكر المادة مرة واحدة في اليوم افضل لك، بس انا من وجهة نظري ان انت الافضل تذاكرها اكتر من مرة في الاسبوع، علشان يكون برضو الموضوع النسيان. يعني في ناس بتقول لي انا بنسى يا دكتور. فالنسيان ده حاجة طبيعية جدا للناس اللي بتسأل عن النسيان. انا ممكن اذاكر المحاضرة انساها بكرة عادي. فعادي النسيان، بس الفكرة في التكرار. انت كل ما بتكرر حاجة بتثبت اكتر في المخ. فانت لو كررتها مرة افضل ان انت تكررها مرتين، افضل ان انت تكررها 10 مرات. عادي جدا ان انت تكرر. يبقى كده في المعسكر بتاعنا ذاكرنا حوالي 15 يوم. كل يوم حوالي برضو 16 ساعة، ممكن ساعة اقل ساعة اكتر. ما تحبطش بكده، ممكن على حسب مجهودك انت. ممكن في يوم ما تقدرش اصلا تذاكر كده، ما تخليش دوت يدخلك في اكتئاب. في ناس لو ما ذاكرتش مثلا يوم منهم او كانت تعبت ما قدرتش، عادي ان انت في يوم تتعب، عادي ان انت ما تقدرش تذاكر. بس لازم تضغط على نفسك. ما تخليش ان انت وقعت في مرة تفضل واقع على طول. انت مثلا ما ذاكرتش بكرة، بعد بكره تضغط اكتر. ما ذاكرتش بعد بكره، بعده تضغط اكتر. هتقعد تحاول، لازم تقعد تحاول. في ناس ممكن لو مثلا ما بداتش من بكره خلاص انا مش هلحق، ده هم 15 يوم ازاي هبدا من ال 14؟ برضه لا. زي ما قلت في اول الفيديو، لو فاضل يوم واحد اعمله. وانا ان شاء الله برضه عشان عندي امتحانات في الكليه، فغالبا همشي معاكم في نفس النظام عشان برضه في كميه كبيره. فهنبقى بنتابع على جروب التليجرام. هنزل مثلا كل يوم، ممكن انزل الحاجات اللي هتعملوها. ممكن لو انتوا عايزين تبعتولي ايه اللي انتوا هتبداوا بيه او الجدول بتاعك، او مثلا مشاكل معينه ممكن تبعتها لنا على الانستجرام. هتلاقوا اللينك تحت في الديسكريبشن. ممكن برضه على جروب التليجرام عادي. وان شاء الله النهارده هنزل كل الملخصات اللي انا كنت عاملها على جروب التليجرام، علشان اللي هيبدا ممكن يستفاد منها كويس. لان انا شايف ان الملخصات ديت لحد دلوقتي انا لما براجع منها ممكن افتكر المنهج عادي. قبل ما الفيديو يخلص عايز اكد على نقطه ان لسه في وقت، بس الوقت اللي فاضل ان انت تلحق فيه مش ان انت تلعب فيه. يعني انت الوقت ضيق. يعني خلينا معترفين ان الوقت ضيق. في ناس تحس ان هي قاعده، هو عارف ان هو ما بدأش وعارف ان في وقت، بس برضه مش هذاكر. طب ليه؟ ما انت يبقى بص، انت شايف ان المكان اللي انت عايزه ما تستحقهوش، خلاص ما تذاكرش. شايف ان انت تستحقه، اتعب له. هو مش هيجيلك كده، مفيش حاجه بتيجي بالساهل. لو انت ما تعبتش للحاجه، اولا مش هتفرح بيها، ثانيا مش هتجيلك. ما تستناش حاجه بتيجي بصعوبه وانت قاعد ما بتعملهاش مجهود. لازم تعمل مجهود. هتقول لي انا بتعب يا دكتور، اتعب اكتر عادي. وطبعا ما ننساش في الفتره دي نقرب من ربنا جدا بجد. ان انت تقرب من ربنا في الفتره دي هيفرق معاك جدا نفسيا، وان انت تبقى قادر تذاكر وتعدي الفتره دي كويس. وبكده نكون وصلنا لاخر الفيديو بتاعنا. لو استفدت ما تنساش تعمل لايك وتعمل سبسكرايب للقناه وتفعل زر الجرس وتوصل الفيديو لاكتر عدد من الناس علشان يوصل له، علشان نبدا في المعسكر. وما تنساش تتابعنا على الانستجرام وتبعت لي المشاكل اللي بتواجهك عليه، برد عليه اسرع لان التليجرام بيبقى فيه مشاكل اكتر. وما تنساش تتابع جروب التليجرام، استنى الملخصات هتنزل عليه النهارده ان شاء الله. سلام.